اهلا بيكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايلكم فيديو جديد. هنعمل النهارده طريقه حلوه جدا للشاورما الفراخ. معايا نص كيلو من صدر الفراخ، يعني كنت جايبه فرخه كبيره وخدت منها الصدر بتاعها وقلت ايه بقى اقطعه واعمله شاورما. طبعا نقعتها كويس وبعد كده قطعتها وصفيتها في مصفى وحطيتها في البايركس، واحط عليها بقى حوالي ربع كوباية من الخل ومعلقة من السكر صغيرة، معلقة فلفل اسود، معلقة بهارات فراخ، معلقة توم بودرة وبصل بودرة، معلقة بابريكا، معلقة كاري، مكعب من المرقة، معلقة سماق. بس كده. طبعًا يُفضّل لو أنتِ تبّلتيها قبلها بساعة مثلًا، أقل حاجة لازم تحطّي عليها التوابل بتاعتِك قبل ما تحطّيها على النار، تدّي طعم حلو جدًا. معايا بقى إيه، بعد ما قعدتها ساعة كده في البهارات، هاجيب الطاسة أحط فيها حوالي 4 معالق من الزيت، وهاسخّنها كويس جدًا علشان الشاورما بتاعتي ما تجيبش مَيّة، لإنها لو جابت مَيّة مش هتبقى حلوة خالص، لازم تاخد الصدمة علشان ما تجيبش مَيّة، عشان ما تفقدش قيمتها الغذائية. طبعًا هابدأ بقى أشوّح فيها لحد ما تنشف خالص من مَيّتها، ما يبقاش فيها ولا نقطة مَيّة والزيت ينطر على الوش. هاقطّع بصلتين كبار جوانح وهاشوّحهم كده بقى مع الفراخ، وبعد كده هانزل عليهم بمعلقة من التوم صغيّرة، وبعد كده هانزل عليها بفلفل. عندِك فلفل ألوان أحمر وأصفر، وعندِك فلفل رومي أخضر، حامي، اللي بتحبي حطيه. ولو عندك حتة ليا يا ريت تسيحيها مع الزيت، بتدي طعم حلو جدا. وهو ده الفيديو بتاعنا، مع السلامة، اشوفكم فيديو